Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salut à tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je suis vraiment très content d'être avec vous dans cette nouvelle leçon dans laquelle on va aborder un sujet très important dans le cadre de la grammaire et aussi de la communication. Alors suivez jusqu'à la fin pour bien comprendre cette leçon. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا درس مهم بزاف au niveau كما ذكرت لكم de la grammaire et aussi au niveau ديال التواصل. علاش؟ لان في اللغه الفرنسيه غالبا ما كنكرروش الكلام، ما كنكرروش، يعني الكلام الا قلته في الاول كندير له كنعوضو بكلمات اخرى باش ما يوقعش التكرار ديال الكلام. شفنا في الدرس السابق كيفيه تفادي تكرار لو كومبليمون دوبجي ديريكت المفعول به المباشر، واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفيه تفادي تكرار المفعول به الغير المباشر لو كومبليمون دوبجي انديريكت. وغنشوفوه فقط فاش كيكون لو كومبليمون دوبجي انديريكت متبوع بحرف الجر ا يوسي او يوسي ا يو اكس. بالنسبه فقط للعاقل نتكلموا غير على العاقل فاش كيكون هذا لو كومبليمون دوبجي انديريكت متعلق بالعاقل. غنعطيكم دي زيكزامبل بور بيان كومبروندر. اول شيء غنعرفوا ا اكسون هي لا بريبوزيسيون حرف الجر. هاد او شنو المعنى ديالها؟ او في اللغه الفرنسيه كتعوض ا لو كتعوضو. على سبيل المثال جو بارل مثلا بغيت نقول مع المدير، اتكلم مع المدير، اسف ليس اتكلم لانني غنستعملو افيك. جو دون او ديريكتور، اعطي للمدير. جو دون le directeur, donc je vais écrire li, li. Le directeur c'est un nom masculin singulier, donc je vais écrire le directeur. Je donne à le directeur شي حاجة، des cahiers, des cartables, ainsi de suite, un cadeau, ainsi de suite. Alors هنايا في اللغة الفرنسية فاش كتكون لا بريبوزيسيون ا، هذه قاعدة خصكم تدخلوها راسكم الله يرضي عليكم، فاش كتكون لا بريبوزيسيون ا متبوعة بلو ما كنقولوهاش في اللغة الفرنسية، هادو بجوج كنعوضوهم بأو دائما. غادي نمشي للسوق، جو في ا لو مارشي، نو جو في او مارشي، يعني ا لو كتغير بأو. جيسبر كو سي كلير. ولكن هاد لو نو مذكر جمع، باغ اكزومبل الي ديريكتور ما كنقولوش الي ديريكتور، نو هاد الي كتولي ا يو اكس، هي هذه كتعوض الي. جو دون او ديريكتور للمديرين. هذه الجزئيه راه مهمه بزاف اخواننا اخواتي، مهمه بزاف. قبل ما نطرقوا للدرس ديالنا حاولوا انكم تدونوا هذه المعلومات هذو الله يرضي عليكم. دونك رجعوا للدرس ديالنا، قلنا كيفيه تفادي تكرار لو كومبليمون دوبجي انديريكت. جو في دوني ان اكزامبل ou bien une question. C'est même ça de tirer. Qu'est-ce que tu offres? Mada tuhdi. Qu'est-ce que tu offres à Ahmed par exemple, ou bien à ton ami, ou bien à ta soeur, ainsi de suite. À ton ami. هذا سؤال. هنا كنلاحظوا بأن كاين le complément d'objet indirect à ton ami. Alors la réponse doit être j'offre. وهذه ذكرناها في الدروس السابقة، فاش كتكون جو ومتبوعة بفويل، لو فيرب كومونس باغ فويل كنزولو هاد او كنديرو ابوستروف، هذه للتذكير فقط. j'offre à mon ami par exemple un cadeau. هنا كيما كتلاحظوا في هاد الإجابة ديالي كاين تكرار، وفي اللغة الفرنسية ما خصنيش نستعمل التكرار. Qu'est-ce que tu offres à ton ami? J'offre à mon ami un cadeau. Non. Alors, à mon ami, c'est un complément d'objet indirect. علاش؟ لأن هو le sujet, هو le verbe. Ça, c'est le complément d'objet indirect. علاش؟ لأن كاينة حرف جر a qui sépare le verbe du complément. Donc, مفعول به غير مباشر. Donc, المفعول به الغير المباشر باش نعوضو بان برونون، ها القاعدة ديالو.
فاش كيكون لو كومبليمون دوبجي انديريكت، حاولوا انكم تدونوا هادشي الله يرضي عليكم. فاش كيكون لو كومبليمون دوبجي انديريكت مذكر مفرد مذكر ماسكولين سانغولير، او بيان مفرد مؤنث فيمينان سانغولير، كنعوضوه بلوي، بلوي. وفاش كيكون لو كومبليمون دوبجي انديريكت جمع، في كلتا الحالتين يعني جمع مفرد لا جمع مؤنث، كنعوضوه بلور. وفيت اتونسيون هاد لور بلا اس، واخا كنقولوا الجمع هاد لو برونون ما كياخدش اس، كنكتبوه هكا. سي كلير. Alors هنايا à mon ami، alors c'est un nom masculin singulier, donc je vais le remplacer par lui. وفين غنكتب هاد لوي كيما ديما قبل لو فيرب، alors je vais écrire je lui offre un cadeau. Et voilà, ma réponse est correcte. Je lui offre un cadeau. Ah, la réponse ديالي صحيحة. هذا pronom personnel complément d'objet indirect. J'espère que c'est clair إخواني أخواتي. حتى في اللغة العربية كنقولوها ماذا تهدي لصديقك؟ أهديه. داك هي لو pronom personnel complément d'objet indirect. ناخدو مثل ثاني. Par exemple, à ta sœur. هنا خدينا مفرد مذكر، غناخدو à ta sœur. La même chose. À ta sœur. Ou là à ta mère, ou bien à ta famille, ou bien ainsi de suite. Alors c'est la même chose. Je vais dire je lui offre. ما كاينش الفرق بين المؤنث والمذكر. فاش كيكون مفرد la même chose. Lui. نشوفو دابا الحالة ديال الجمع. مثلا غنقول qu'est-ce que tu offres à Karine par exemple. Et Saïd. Karim et Saïd. Ou bien à tes amis, ou bien à tes copains, ou bien à tes parents. هادو كلهم complément d'objet indirect pluriel. هنايا donc je vais dire je leur, parce que c'est pluriel. Alors je leur offre un cadeau. Je leur offre un cadeau. J'espère que vous avez bien compris. وكنستعملوها قبل قبل لو فيرب. سي كلير. هذه في الحالة السؤال. نعطيو مثال ديال فاش كنكون انا كنتكلم وكنبغي ايفيتي لا ريبيتيسيون دان كومبليمون دوبجي ديريكت. نعطيو مثال اخر لتثبيت القاعدة والمعلومة، لأن هادشي مهم بزاف وكنستعملوه بزاف في اللغة الفرنسية، لأن اللغة الفرنسية ترفض تكرار المفعول به كيفما كان مفعول به مباشر ولا مفعول به غير مباشر. نكتبو مثلا علي rencontre، يعني علي التقى par exemple son ami، التقى صديقه، bien il rencontre son ami. علي غنعوضو ب il raconte à son ami، حكى أو يحكي il raconte à son ami une blague. une blague هي قصة طريفة ولا نكتة. une blague. c'est clair. il raconte à son ami une blague. شنو كنلاحظوا هنايا؟ كاين التكرار ديال son ami. كنشوفوا الثانية، هذا سي ان كومبليمون دوبجي انديريكت لأن كاينة بريبوزيسيون حرف جر. دونك شنو غندير؟ جو رومبلاس سون امي بما أنه مفرد مذكر غنعوضو باش بلوي، ولوي فين غنكتبها؟ افون لو فيرب، وغنمسح هادي وهي لا فراز ديالي كوريكت. Ali rencontre son ami, il lui raconte une blague. J'espère que vous avez bien compris إخواني أخواتي. ولكن هنا الجمع كنعوضوه بلور. Ali rencontre ses amis, il leur raconte une blague. كاينه واحد الجزئيه مهمه بزاف وهي فاش كيكون دو فيرب. باغ اكزومبل سوا au futur proche، لأن le futur proche كنا كنستعملو فيه le verbe aller au présent de l'indicatif plus l'infinitif du verbe،
ou là je veux sortir, je veux entrer, je veux, ou bien il vient de sortir, ainsi de suite. هنايا كاينه واحد الملاحظه مهمه بزاف. Par exemple, Ali va raconter, ناخذ la même phrase à son ami, une blague. في الحالة الأولى لقينا غير فيرب واحد كونجوغي درنا قبل منه لو برونون بيرسونيل كومبليمون دوبجي انديريكت. دابا هنا كاين دو فيرب، كاين فا لو فيرب كونجوغي وكاين راكونتي لو فيرب على انفينيتيف. الوغ هنايا فين غنستعملو هاد لو برونون بيرسونيل كومبليمون اللي هو لوي، بما ان هذا في ماسكولين سانغولي. الوغ انتبهوا هنايا الله يرضي عليكم، هنايا جو في اكري الي وغنكتبو هاد لو فيرب كونجوغي فا وعاد نكتبو le pronom personnel complément d'objet direct وعاد raconter une blague. Ça va? Ça veut dire la phrase اللي كيكون فيها غير فيرب واحد كونجوغي le pronom personnel complément كنديروهم قبل منه مباشرة، ولكن إلا كان عندنا دو فيرب الأول كونجوغي والثاني على الانفينيتيف، هاد لو برونون بيرسونيل كومبليمون كنديروه قبل لو فيرب على الانفينيتيف، ماشي قبل لو فيرب كونجوغي، قبل لو فيرب على الانفينيتيف. Et je lis Ali va lui raconter une blague. Je peux pas dire Ali lui va raconter، non. Ali va lui يعني raconter à l'infinitif كنديرو قبل منها لو برونون بيرسونيل كومبليمون. نتمنى يا اخواني اخواتي تكونوا استفدتوا من هذا الدرس، لان هاد لي برونون بيرسونيل كيلكو سوا كومبليمون دوبجي ديريكت او بيان انديريكت كنستعملوهم بشكل كبير في اللغه الفرنسيه، في لا كومونيكاسيون كنستعملوهم بشكل كبير. alors vous devez les maîtriser، خصكم تضبطوهم. ونتمنى منكم كذلك انكم تكتبوا في التعليقات بعض الجمل اللي غنديرهم لكم دابا كوم ان اكزرسيس براتيك، وكنوعدكم انني غنصح لكم هاد الجمل. سي كلير؟ alors ce que vous devez écrire في التعليقات، alors غادي نكتب Ali annonce une nouvelle à sa sœur. يلا خصكم تزولوا لي à sa sœur وتعوضوها بان برونون بيرسونيل كومبليمون. Il vient، il veut، غير باش نشوفكم واش فهمتوا ولا ما فهمتوش. il veut par exemple il veut acheter، هذا بالنسبه للدرس السابق، il veut acheter un cadeau. هذا هو الكومبليمون دوبجي ديريكت اللي غتعوضوه. سي كلير؟ il parle à ses copains. Bien, il parle aux copains. Il parle aux copains. الأصدقاء ديالو. غتعوضوا لي هذا بان برونون بيرسونيل كومبليمون. ونتمنى انكم ما تجيبوش اخطاء. الا تبعتيو الدرس مزيان راكم ما غتجيبوش اخطاء، وكنشكركم جزيل الشكر وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.